مرحبا، شو الاخبار؟ معاكم علي. اليوم بهذا الفيديو راح نعمل ردات فعل على المقاطع على التيك توك اللي ترند اللي انشهر في 2024. Okay، مرحبا، شو الاخبار؟ معاكم علي. طبعا اكيد مليتوا من ورا البرداية بصور. طبعا هذا اخر فيديو راح اصور يعني من ورا البرداية، يعني بتعرفوا حاطط برداية وعم بصور، لانه ان شاء الله في الفيديو الجاي راح اعمل ديكور. نعم راح اعمل ديكور لالي، لانه انا عم بصور في غرفة اخوي الكبير. تكلم جد. طبعا لانه ما عندي ديكور، وان شاء الله راح اظبط ديكور، يعني ديكور يكون وسط. وكمان كيف شفت الفيديو ال vlog؟ ال vlog حلو ولا لا؟ وان شاء الله بعد هذا الفيديو، بعد ما نخلص ردات فعل، راح انزل vlog ونحن رايحين من تقسيم على الطرف الثاني والسفينة من هاي الامور. بس اول ما نبلش في الفيديو اشتركوا بالقناة وحطوا like، وخلينا نوصل هذا الفيديو 10,000 like، وراح اعلمكم كيف تشتركوا بالقناة كمان. طبعا يا شباب بتجيبوا الموبايل اللي عندكم، بتفوتوا على اليوتيوب، تكتبوا بالبحث علي برو، بطلع انا اول واحد. تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. طبعا تفعلوا زر الجرس انتو، وبس انا انزل فيديو بيجيكم اشعار، اشعار انا نزلت فيديو. بتفوتوا على الفيديو، تحطوا like، تكتبوا comment حلو، وتشاهدوا الفيديو للاخير. اهم شيء تحطوا like. وخلينا نبلش في ردات فعل. طبعا يا شباب هذا الترند هو انشهر لانه بداية 2024 ومع كل فلترات، وكمان بقلكم كل عام وانتم بالف خير يا رب. ان شاء الله تحققوا كل اهدافكم، واللي بده يسافر واللي بده يشتري سيارة وبيت، وان شاء الله تحققوا كل اهدافكم. والله مشتهي انا كمان اني اهاجر واسافر يا اخي مرة ثانية. المهم معانا اول مقطع فيديو، هذا الشاب. طبعا هو هذا الترند هو اجنبي، انتشار يعني على الاجانب، يعني انشار بكل الدول الاجنبية، وفي كمان في عرب كمان عملوا على هذا الفلتر، وانا كمان عملت طبعا. طبعا هون معك قلب، معك شنطاية، ومعك سفر، ومعك فلوس، معك فلوس ومعك الفرح، ومعك يعني انت عم تلعب نادي من هي الامور. ومعنا هلا هي البنت. Wow. قلب. السفر يعني المصاري شوي شوي. طبعا معنا هذا الشخص، اوه mix ضحايا. طبعا هذا الشاب هو مشهور، هو اردني، تحياتي له. طبعا قلب. Wow شتى، يعني سفر شيء بسيط. فلوس. Wow. طبعا نتفاجأ لانه في عملة. هذا الشاب حسم الصومال. المهم الله راسه حلو، حركات وبركات. طالع السفر. اوه فلوس، فلوس، لك اعطيه فلوس. طبعا انت بتخمش الكاميرا وبتصور انت وحظك وبتكتب 2024. هذا اسمه بطلع له. المهم معانا هي البنت. شوكر يعني انت؟ السفر؟ Okay المصاري يعني 3000 دولار هي السنة بطالة يعني. Wow. طبعا هي البنت مو حاطة فلتر، بس عم تعمل حركات. والله بنت يا اخي الروسيين، يا اخي، يا اخي الروسيين والله جمال يا اخي. انا كل ما افوت يعني اشوف بنت ما شاء الله، يعني بتعرفوا الروسيين يعني ملكة جمال، الروسيين ملكة جمال ما شاء الله يعني. ان شاء الله بس هيك يعني الله يقدرنا بس نطلع، يعني نطلع من هون ونسافر، وبعدين ان شاء الله نروح على روسيا، على موسكو. Attack. Gonna give everything I have. معصب. It's my destiny. طبعا هذا هو الفيديو. المهم معانا هذا الشاب. Running back when your heart's under attack. الخلفية اللي وراه شي wow. طبعا هذا يا عاش بأمريكا يا ببريطانيا، ما بعرف، لأنه أنا عرفت من باصات. Running back when your heart's under استفاد؟ attack. Gonna give الفلوس، الفلوس أهم شيء. my destiny. I will never say never. يا سيداتي ويا سادتي، معاكم علي. طبعا انا كمان جربت الفلتر، يعني مستحيل انا ما اجربه كمان. طبعا هذا هو حسابي على التيك توك، تابعوني على التيك توك، عندي يعني 1000، 1500، 1000 وشوي. تابعوني على التيك توك، ويوميا عم بفتح بث مباشر على الساعة 11، على الساعة 11 بتوقيت تركيا. وطبعا خلينا نشوف الفيديو. طبعا انا هذا صورته بالشارع ومكتوب كمان في سنة 2024. Okay الفرح. There's just no turning back when your heart's under attack. Gonna السفر، واخيرا السفر يا اخي. give everything I have. It's my destiny. I will never say never. هذا هو، بس ما جاب عندي مشاهدات، يعني ما جاب عندي مشاهدات بالتيك توك ابدا، لانه التيك توك ما بيعطيني مشاهدات. وطبعا انا كمان على التيك توك جديد، يعني ما صار لي تقريبا 5 اشهر، 6 اشهر. المهم معانا، هل لاحظتوا انتم مين شهر الترند؟ انتم بتعرفوا في وحده بنت، اللهم لا حسد، طبعا بتعرفوا هي البنت هي يعني فاتت على التيك توك، بس فاتت يعني ما صار لها بالتيك توك شي 10 ايام، فاتت على التيك توك وسوت هذا الفلتر وجابت 175 مليون مشاهدة وجابت 5 مليون like. طبعا هي الصور، هاي هي البنت اللي شارت الترند، اللي عملت ضجة شيء مو طبيعي. هذا الترند، هذا الترند عاملينه فوق. طبعا هون هي انصدمت. هذا هو يعني، تخيل انت تنزل مقطع تيك توك بتقوم، يعني تخيل انت تنزل مقطع تيك توك وتقوم الصبح بتشوف جايب 50 مليون مشاهدة. هاي خلال اسبوع جابت 175 مليون مشاهدة، اللهم لا حسد، الله يرزقها يا رب، وجابت 5 مليون like. نعم معانا هي البنت. أول مرة بشوف. آخ آخ. والله الترند كتير حلو، أنا كمان عجبني. المهم يا شباب، هذا كان ردات فعلنا على المقاطع الترند اللي طلع، وانتم كمان تقولوا ساووا ردات فعل، وانا كمان عملت ردات فعل، وانا كمان راح انوع في قناتي، يعني راح اعمل تحديات، فلوكات، ردات فعل، من هاي الامور، من هاي الامور. طبعا ان شاء الله يعجبكم الفيديو، اشتركوا بالقناة وحطوا like، وكان معاكم علي. تشاو.